وسمعوا اخوتي، والحاضر يعلم الغايب. سمعوني مزيان، المكالمة جاتني من بني احمد وضروري غنوصلها للمتتبعين ديالي. اسمع الميكروبا وعطيني ودنك مزيان، ولاني قبل ما نهضر عليك غادي نهضر على مول القناة المليونيه اللي فراق لي كادوس اللي جاب وجوج د الاسماء وما سمعتهمش تما، والغياب ديال محمد الازرق وباه كذلك اللي ما باغيش يبان في الكاميرا. وزيد وزيد ملي كانت كتحسب العبايات. اسمعني مزيان الميكروبا، ما تبقاش تستوروا بزاف الناس في التليفون، خصوصا العايل الصفية اللي كيبيع الزيت والزيتون. ما تبقاش تمرطوا في التليفون وفي نفس الوقت تقول له الصفية صيفطت لي الزيتون، راه الزيتون شريتيه بالفلوس. ما تبقاش تهادك معاه. وانا نهضركم على الليلة ديال الطلبة اللي كانت كتستنى الميكروبا يعرضوها ما عرضوهاش. اجي نقول لك ما جابولكش les cadeaux. انا صراحة ربي العالمين رشيده محبوبه جابتني les cadeaux، باقا كتستناني جوهره ديالي نمشي نجيبها من تما. غير انا ما مشيتش. سمعتيني؟ بقى معايا في هذا الفيديو، غادي نقي لك الودنين ديالك مزيان، ومن بعد غنهضر على الناس المهمين، عاد غادي نجي نشكي يقولوا له. وهذا الموضوع هذا فيه حتى القادوسه اللي قاتلك كيشوهونا بلادنا، واليوم غادي نقول لك شكون اللي كيشوه لك بلادك. خوتي المشاهدين والمشاهدات، مرحبا بكم في هذا الفيديو. لايكيو مزيان، نقصتوني اللايكات اخوتي. انا كنعرف ملي كنهضر على شي ميكروبات راه ما كيعجبكمش الحال. ديروني اللايكات لايكات لايكات فضلا وليس امرا. غادي نهضر على مول القناة المليونيه، ما شاء الله وصل على النبي وصل بخير وعلى خير وليداتو، هذه مزيانه. وكيفرق اخوتي العبايات وكيفرق les cadeaux وما خلى ما جاب، الحمد لله الخير موجود. حسبوا العبايات، ما سمعتش السمية ديال بوتينه، وما سمعتش ملي فرقوا العبايات ديال الرجال، ما سمعتش محمد الازرق، سمعت عبد الخلاق وسمعت سعيدة. الا كنتوا لاحظتوا هاد الملاحظة هذه، واحد ال message اللي غادي نقولوا حنايا محمد الازرق، واش انسحب من اليوتيوب بصفة نهائيا؟ ولا ان الفيديوهات ديالو مازالين، ولا كان خصو ينسحب كراه غادي يمسح les vidéos من القناة ديالو، غيسوبريمي القناة بصفة نهائيا. من نهار اللي مشى لتركيا ورجع شي ايام ما تنفط الزيتون ما بقاش كيبان. كاينين التعاليق اللي كيقولوا له تحكم فيك المراة والمراة، لا خوتي هذه ماشي كتحكم فيه المراة، لا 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 لا، ماشي كتحكم فيه المراة. المراة ما عندها ما تحكم فيه في هذه، المراة من حقها ما خصهاش تبان في اليوتيوب، ما غتبانش في اليوتيوب. انا بالنسبة ليلي ملي معاهم واحد الموسخه اللي كتنتقدهم، واحد الانسانة موسخه، حتى يشوفوا شنو غادي يديروا عاد يمكن لهم يبانوا. حيت شنقول لك، كيهزوا التصاور وكيهضروا عليهم شي د الناس اللي ما كيستحقوش اللي تقوم ديالهم بحال الهراقه. ما علينا، ما غنكملوش على هذا الموضوع هذا. غادي نهضروا على اش كيقولوا لا على محمد الازرق والحسب الغياب ديالو، وما جاش يستقبل عمو، وما سمعناش الصوت ديال سعيدة، لا مورا الكاميرا ولا والو. كذلك عبد الخالق ما باغيش يبان، وما سمعتش ذكرت السمية ديالو في les cadeaux محمد الازرق ولا مرتو، هذه حاجة. وزيد تاكدوا معايا مزيان في التعاليق اخوتي، ما ربنا يخونوني الودنين ديالي ولا شي حاجة. اي ما الحبيبة على البساله، دابا هذه بساله ولا ها؟ هذه ثالث مرة يا خوتي ملي هذا كتنقز عليا. سمعتي خططني كاع رونتني. قلت لكم اخوتي ما عرفناش شنو غادي يدير، واش ينسحب ولا يرجع لليوتيوب. صراحة الله محمد الازرق عنده مطعو في اليوتيوب كبير بزاف، واحد الانسان خلوق، واحد الانسان طيب، لا هو ولا العائلة ديالو ولا عبد الخلاق، الله يعمر ليهم الدار. صراحة الله ما عندنا ما نقولوا في هذه العائلة هذه. غادي ننتقلوا اخوتي المشاهدين، جابوا les cadeaux، اللهم صل على النبي، كلشي العائلة عطاوه لها، كلشي العائلة يعني تقسموا معاها. ولكن ملي كنقول لكم اودي سعيدة ووصال كان بيناتهم النقاش من بعد العرس، قلتوني لا على ود الميكروبه، على ود الميكروبه. فهمتوا اخوتي المشاهدين؟ الا لاحظتوا هاد الملاحظات هذه. الليلة ديال الطلبة جازت بسلام ان شاء الله، من بعد غنهضروا عليها. غادي نهضر كذلك ومثال على يما هضروا داينا. يما هضروا داينا كتجبد بزاف بالسميات، وكيقولوا تواصلنا معها وبالسميه ديالها ويخرج يكذبوني وما عادشني. بغيت نقول لك خلي عليك المراة في اتساع ان شاء الله، بدات فما عندها شي حتى 5 د ال vidéos بكمالهم. خلي السيدة عليك في اتساع. راه السيدة واخده منك الحذر، راه كتفرج فيك شنو دايرة في عباد الله وشنو دايرة في القصيرات. خلي السيدة عليك تخدم على راسها، خلي السيدة عليك، انتينا واحد الانسانة لا تشرف المجتمع. خلي عليك السيدة ما تهضرش بالسميه ديالها. السيدة ولا بغات اللي يهضر عليها خصها تبان في القناة، راه ما بغاتش تبان. خلي عليك بنت الناس مستورة مع ولادها، خلي عليك بنت الناس في اتساع. انا عارفه ما كتواصلش معاك، راه تهضر غير كتهضر وكتهاوتر، فهمتي؟ وبالنسبة العايل الراضيه، عفوا تحياتي الراضيه، العايل صفيه اللي كيبيع الزيت والزيتون، وقلتي لهم جابتني هذا وجابتني هذا وصفيه وصيفطاتولي، صفيه ما صيفطت لك والو، سمعتيني؟ مرضتي السيد في التليفون، جيبني الزيتون، جيبني الزيت، جيبني ما عرفتشني، راه شريتيه بالفلوس، سمعتيني؟ شريتيه بالفلوس. بارك عليك مدل، بارك عليك، راكي مدلوله، فهمتيني؟ انا جاتني مكالمة خصني نوصلها الصراحة الله من بني احمد، ماشي شغلك. فتح لا القناة ولا ما فتحوها لا شي ولا اش كيقولوا لا ولا هادي. خلي الناس تسترزق، خلي الناس تمعش، خلي الناس. راك انتينا اللي سعيتي بروضينا هي الاولى، والعائلة مريضه بالسكر الله يشافيها ويعافيها، بعد من نعطي الاتساع. انتينا فمك خانز، انا هادي الا ما نصبر لك شي عليها، اذيتينا ولادنا كاملين. ولا اني هاد العائلة مسكينه شعلت معنا، شاركت معنا المعاناة ديالها، عطينا الاتساع. غنتقل هنايا غنمشي للقويديسه. شوف القويديسه بلا ما تشارك الشكلي في العكلي، من نهار اللي هضر علي ما عجبتكش ديك المكالمة هذيك وما عجبتكش ديك الهضرة اللي قال، ياك؟ ملي قلتي انتينا على محمد، دابا محمد هو اللي كيوسخ البلاد، ها؟ علاش ما قلتيهاش نزوبيحه اللي كتدعم واحد الانسانة كتسب في الاطفال القصيرين وخنزت الاطفال القصيرين وكتهضر على الامهات وعباد الله كاملين زناتهم؟ واش هذا هو الكلام اللي هو اللي كيعاقب عليه القانون وهو اللي خصنا نتحاسبوا عليه؟ وكيدعم واحد الانسان اللي هو قاري القانون وعارف هذا الشيء عيب وحشومه وممنوع هو عليه يطلع في اللايفات، وكيدعمها وكيهدد عباد الله. هذا الشيء هذا هو اللي كيوسخ بلادنا، ماشي محمد. محمد الا شرى الارض ما باغيش يقول المتتبعين ديالو شغلو هذاك، هو اللي كيتحكم في القناة ديالو واش يشترك ولا ما يشتركش. شنو دار محمد في هذا في المنك الله؟ خرج من الدار ديالو حيت الافراغ جالو، وبالسبب ديالكم بقيتو كتلحموا في العوافي. دابا ملي شفتوا الناس باغيين يرجعوا اللور ما بغيتوش. دابا انتينا غالقويديسه غتورينا حنايا اللي كيفسد المجتمع ولا اللي كيهداك المجتمع. وهضر انتينا هذيك اللي كتقول لا قاهرة القطيع اللي وسختنا المجتمع، يلا اللي عندها عرفت عنده واحد المنصب حساس اللي كل كيمشي له تما ويتشكى به وشوهت به العالم، وهذا ما كيشوهش ببلادنا، وهذا ماشي كيشوه ببلادنا هادشي هذا. دابا محمد شرا الأضخ بعمل المتتبعين لا ما عليه يقولها في التواصل اش تيقولها الكليلي، وسيروا هي اللي ما عارفينش الحلال من الحرام، سمعتوني باش نقولها لكم. المهم هذا هو الفيديو ديالي يا خوتي وتحياتي لكم. هذا هو الملاحظات اللي لاحظت صراحة الله في مول القناة المليونيه، الا كنتوا لاحظتها نتوما. مع السلامة وتحياتي لكم، خليكم مع الزيتون صفيه، مع السلامة. حلموا.